صباح الخير عليكم خوتي، مرحبا بكم في هذا الفيديو. جبنا لكم بزاف ديال الهميزات، سيارات متنوعه، سيارات رائعة من عند مواليها، ما كاين لا سمسار لا وسيط منكم من اصحاب هاد السيارات. نبداو على بركة الله بهاد الشينويه. هاد الشينويه صيفطها لنا السيد مولاها، كيقول بانه مزير بالبيع ديالها، متواجدة في مدينة الدار البيضاء، موديل 2001، الثمن ديالها 4 ديال المليون وكاينه شوية ديال المفاهمه. اللي بغاها غيتواصل مع مولاها، رقم الهاتف ديالو 06 91 58 82 94. اعيد الرقم: 06 91 58 82 94. نشوفوا الهميزات المواليه، جبنا لكم بزاف بزاف الاصدقاء. ندوزو بعدا هاد الداسيا. هذه داسيا كاينه في مدينة العيون، موديل 2008، كتباع ب 5 المليون و20 الف ريال، 51 الف درهم، essence manuelle، فيها 8 الخيل. السيارة كيقول مولاها في حاله جيده. رقم الهاتف ديال موالين هاد السيارة هادي 06 00 83 42 01. المهم ردوا البال من اي واحد غيقول لكم انا بعيد نجيب لكم الطوموبيل، حقا خصني المازوت، خصني نقطع شي ورقه، صيفطوا لي العربون باش نعرفك شاري. هذيك هضره خاويه، ما تصيفطوا العربون حتى شي واحد. نشوفوا هاد سيتروين C2. هاد C2 كاينه في كازا كيف ما كتشوفوا. هذا هو رقم الهاتف ديال مولاها، باش تعرفوا اننا غير كنسخروا لكم، حنا ما كنعرفوش اصحاب هاد السيارات، حنا غير كنقلبوا معكم. رقم الهاتف ديال موالين هاد السيارة 06 60 73 46 89. المهم هي راه كاينه في كازا، موديل 2004، كاينه في درب غلف. رقم الهاتف ديالهم، تواصلوا معاهم وسولوهم اكثر. ندوزوا للهمزه المواليه. هذه واحد البيجو 207، بيجو 207، كاينه في كازا، essence manuelle، موديل 2009، كتباع ب 5 المليون و140 الف ريال، 57 الف درهم. كاينه في سيدي معروف، ضربه شي 150 الف، فيها 8 الخيل كيقول مولاها، فيها la clim الى اخره. رقم الهاتف ديال موالين هذا البيجو 06 95 52 95 93. الا كتعرفوا شي حد باغي يبيع شي سيارة او شقه او محل او ارض او فيلا او فيرما، حنا راه الاشارة ديالكم، غادي تواصلوا معنا عبر الواتساب، ندوزوا لكم اي حاجة عندكم متعلقه بالعقارات او السيارات كيف ما كانت، ارض، فيلا، فيرما، موتور، اي حاجه. رقم الواتساب ديالنا هو 06 30 50 21 17. هذه واحد البيجو 308 كاينه في تيزنيت، كتباع ب 8 ديال المليون، مازوت manuelle، موديل 2000، الموديل ديال 2010، فيها 6 الخيل. اللي بغاها راه فيها la clim، فيها جوينطات الالومنيوم، فيها l'ABS الى اخره، زاج électrique. رقم الهاتف ديال مالين هاد السيارة 06 06 72 67 71 85. اعيد الرقم: 06 72 67 71 85. matricule ديال واحد ارباطيه. نشوفوا الهمزة المواليه. هذه واحد داسيا لوغان كاينه في فاس، كتباع ب 6 المليون و40 الف ريال، 62 الف درهم، الموديل 2010، مازوت manuelle، كاينه في اكدال. رقم الهاتف ديال موالين هذه السيارة 06 66 48 30 89. بالنسبة للاصدقاء، الموقع الالكتروني ديال بدون سمسار.com راه فيه سيارات ديال مواليهم، ماشي ديال سمساره ولا بيعه شرايه. داكشي علاش ما كنكثروش عليكم بزاف فيه ديال الطوموبيلات، كنجيبوا لكم السيارات اللي متاكدين منهم ديال مواليهم، فهمتوا الاصدقاء؟ ولكن حنا ما كنعرفوش مواليهم، يعني ردوا البال من هذه الامور. المركبات تدخل ارخص مركبات وهنا كتلقى كل شيء، فهمتوا الاصدقاء؟ كتلقى السيارات، الشقق، كل شيء كاين هنايا. هنا تبقى تقلب حتى تلقى داكشي اللي كتقلب عليه بحول الله، فهمتوا الاصدقاء؟ هادشي اللي كاين بالنسبة للموقع، سواء دخلتوا بالعربية ولا بال française، كتبوا بدون سمسار.com بحال هكا ودخلوا، ولا كتبوها بالعربيه. نشوفوا السيارة المواليه. هذه واحد البيجو 206 plus كاينه في كازا، كتباع ب 5 المليون و40 الف ريال، 52 الف درهم، essence manuelle، موديل 2009، كاينه في سباته، فيها 6 ديال الخيل. رقم الهاتف ديال صاحب هذا البيجو 06 30 00 90 20. اما السيارة الموالية فهي من نوع كونغو dCi مازوت، كاينه في اكادير، كتباع ب 7 ديال المليون، موديل 2007، كاينه في تيليلا. رقم الهاتف ديال موالين هذه السيارة كيف ما كتشوفوا 06 03 51 41 00. بالنسبة لهاد الكليو كاينه في اكادير، كيقول مولاها ممكن ندير معكم reprise، اللي عنده شي طوموبيل ندير معكم reprise، essence manuelle، موديل 1996، كاينه في تيليلا حتى هي. رقم الهاتف ديال اصحاب هاد السيارة 06 03 51 41 00. هو قليل اللي كتلقاه كيدير معاك reprise، غالبا اللي كيدير reprise كيكون بياع شراي ولا، فهمتوا الاصدقاء؟ كيكون كيتحرك في الحديد، كيبيع ويشري فيه غالبا، حيت اكثرية. المهم حسب التجربه. فيات جراند بونتو كاينه في اكادير، كتباع ب 5 المليون و 40 الف ريال، 52 الف درهم، essence manuelle، موديل 2008، كاينه في حي السلام، فيها 6 الخيل. رقم الهاتف ديال مالين هاد السيارة 06 66 77 02 02. هذه واحد الهيونداي ايديس كاينه في طنجه، كتباع ب 6 المليون و 80 الف ريال، 64 الف درهم، الموديل 2008، essence manuelle. رقم الهاتف ديال مالين هاد السياره، ضربه شي 126 الف كيلومتر، 06 81 45 85 19. نشوفوا السيارة الموالية. هذه واحد سياط ايبيزا كاينه في مراكش، كتباع ب 4 المليون ونص، 45 الف درهم، essence manuelle، موديل 2005، كاينه في ازلي. رقم الهاتف ديال مالين هاد السيارة 06 14 84 47 89. سوزوكي سيليريو كاينه في مكناس، كتباع ب 4 المليون و 180 الف ريال، 49 الف درهم، essence manuelle، الموديل 2010. رقم الهاتف ديال مالين هاد السيارة 06 94 11 59 50. السيارة الموالية من نوع رونو كليو كامبوس، هذه كاينه في فاس، كتباع ب 5 المليون و 160 الف ريال، essence manuelle، الموديل 2012. رقم الهاتف ديال مالين هاد السيارة 06 62 04 31 33. هذه واحد رونو 19 كاينه في بن سليمان، كتباع ب 4 المليون و 60 الف ريال، مازوت manuelle، موديل 1994. رقم الهاتف ديال مالين هاد السيارة 06 66 07 18 96. هذه واحد داسيا كاينه في مولاي بوسلهام، كتباع ب 59 الف درهم، 5 المليون و 180 الف ريال، مازوت manuelle، موديل 2012، ضربه شي 170 الف كيلومتر، فيها 6 الخيل. رقم الهاتف ديال مالين هاد السيارة 06 98 04 06 54. حنا قبل ما نتواصلوا مع صاحب السياره، كيف ما كنقول لكم دائما، شوفوا واش السيارة عليها التعرض ولا لا. غتدخلوا للموقع ديالنا ديال بدون سمسار.com وغادي تكتبوا التعرضات على السيارات، راه كاينه في الجهة ديال النصائح مهمه. دائما كنقول لكم هذه المعلومة لحقاش معلومة مهمه. هذه واحد فورد فيزيون كاينه في قنيطره، كتباع ب 7 المليون، مازوت manuelle، الموديل 2009. رقم الهاتف ديال مالين هاد السيارة 06 61 95 16 73. هذه واحد البيجو 206 كاينه في مدينة سطات، كتباع ب 4 المليون ونص، 45 الف درهم، مازوت manuelle، الموديل 1999. رقم الهاتف ديال مالين هاد السياره، هي 99، الديوانه 2006، الضريبة كتخلصوا لها شي 700 درهم، و carte grise راه في السمية ديال مولاها. رقم الهاتف ديال صاحب السيارة 07 72 49 92 93. اما السيارة المواليه، هذه بيجو بارتنر كاينه في طنجه، كتباع ب 5 المليون و 60 الف ريال، 53 الف درهم، مازوت manuelle، موديل 2006، كاينه في الجيراري. اللي دوزنا قبيلة كتشبه لها في اللون، غير موديل 2001 والثمن 4 المليون، اللي دوزنا في الاول الفيديو. رقم الهاتف ديال موالين هاد البيجو 06 74 77 69 78. السيارة الموالية من نوع رونو كونغو كاينة في طنجة، كتباع ب 7 المليون ونص، 75 ألف درهم، مازوت manuelle، الموديل 2009، كاينه في المنظر الجميل. رقم الهاتف ديال موالين هاد السيارة 06 74 77 69 78. هذه واحد الفولكسواغن توارك كاينه في تماره، كتباع ب 6 المليون و 60 الف ريال، 63 الف درهم، مازوت اوتوماتيك، الموديل 2008، كاينه في ال centre-ville، فيها 11 الخيل، فيها la clim، جوينطات الومنيوم الى اخره. ال matricule باء 1 رباطيه. رقم الهاتف ديال مالين هاد السيارة 06 57 85 72 49. هادي كونغو كاينه في كازا، كتباع ب 5 المليون و 180 الف ريال، 59 الف درهم، مازوت manuelle، موديل 2006، كاينه في حي صدري. رقم الهاتف ديال موالين هاد السيارة 06 38 23 92 06. سيتروين C4 بيكاسو متواجدة في قنيطره، كتباع ب 7 المليون و 140 الف ريال، مازوت اوتوماتيك، الموديل 2008. رقم الهاتف ديال موالين هاد السيارة 06 64 78 07 88. اما السيارة الموالية فهي من نوع سيتروين C4 كاينه في مراكش، كتباع ب 5 المليون و 80 الف ريال، 54 الف درهم. Essence automatique، الموديل 2013، فيها 9 الخيل. رقم الهاتف ديال مولاها 06 60 72 82 29. الا كتعرفوا شي حد باغي يبيع شي شقه، شي سياره، شي محل، شي ارض، شي فيلا، شي فيرما، حنا راه الاشارة ديالكم. رقم الواتساب ديالنا هو 06 30 50 21 17. كتعرفوا شي حد باغي يبيع شي ارض ولا شي فيلا، كذلك نديروا له اعلان، قولوا يتواصل معنا عبر الواتساب، يصور لنا داك الشيء ويصيفط لنا عبر الواتساب، وحنا واحد في الفريق ديالنا غيجاوبوا ان شاء الله في اقرب وقت. بالنسبة للموقع الالكتروني، حتى هو راه كيكون فيه ميزات زويونين، مرة مرة ضربوا عليه طله، راه كيكون فيه ما يدار. داسيا سانديرو كاينه في طنجه، كتباع ب 6 المليون و140 الف ريال، 67 الف درهم، مازوت manuel، موديل 2014. رقم الهاتف ديال موالين هاد السيارة 06 69 16 12 22. رونو كونغو DCI كاينه في كازا، كتباع ب 7 المليون و180 الف ريال، 79 الف درهم، مازوت manuel، موديل 2007، كاينه في عين الشق، فيها 6 الخيل، ضريبة 700 درهم. رقم الهاتف ديال موالين هاد السيارة 06 42 09 28 25. سيتروين C4 بيكاسو، هذه كاينه في طنجه، كتباع ب 7 ديال المليون و 60 الف ريال، 73 الف درهم، مازوت manuel، الموديل 2008. رقم الهاتف ديال موالين هاد السيارة 06 43 49 51 68. اوبل استرا كاينه في كازا، كتباع ب 7 المليون و 80 الف ريال، 74 الف درهم، مازوت manuel، الموديل 2009، كاينه في عين الشق. رقم الهاتف ديال موالين هاد السيارة 06 16 95 85 48. فيات باليو كاينه في الرباط، كتباع ب 3 المليون، essence manuel، موديل 2000، كاينه في التقدم، فيها 6 الخيل. رقم الهاتف ديال موالين هاد السيارة 06 22 69 11 81. هادي واحد الجولف 2 كاينه في مراكش، كتباع ب 3 المليون و 80 الف ريال، 34 الف درهم، مازوت manuel، موديل 1987، فيها 7 الخيل، هي موديل 87، الديوانه 1993. رقم الهاتف ديال موالين هاد السيارة 07 72 62 65 82. أعيد الرقم 07 72 62 65 82. اصدقائي، كنشكركم على حسن المتابعه. عندكم شي ارض ولا شي فيلا ولا شي فيرما، حنا راه الاشارة ديالكم. ما تنساوش تدخلوا للموقع او القنوات ديال اليوتيوب ديالنا، كتبوا غير بدون سمسار في يوتيوب، غيطلعوا لكم جميع القنوات ديال السيارات، ديال الشقق، كلشي كاين هنايا، ديال المحلات كذلك. كتبوا غير محلات بدون سمسار غطلع لكم، خاصة بالمحلات، الاراضي، الفيلات، الفيرمات، حيت كل حاجة مقسمينها لكم باش يكون داكشي مرتب ومنظم. هادشي اللي كاين اصدقائي، كنشكركم على حسن المتابعة والى اللقاء في فيديو قادم. رقم الواتساب ديالنا 06 30 50 21 17 في حاله ما كنتم باغيين تحطوا او تنشروا شي اعلان.